خصني نكون في لوس انجلوس من دابا يومين، حيت الحكومة ديال الميريكان بغاو البصمات ديالي باش يعاودوا يصيفطوا لي ال green card. كيف ما نتوما عارفين، ال green card ديالي تلفتها، ولذلك حسنت وتوجدت. اخيرا حيدت ديك التحسينه، شوية حمقى هذيك التحسينه، ماشي ديال المدينه، ما باغيش نمشي تما، فهمتي؟ بنادم يبقى يشوف. هنا في الجزيرة كنت شوية حر، عايش في ال bateau ديالي خصيصا. المهم تقدينا. دابا انا جيت للمدينة باش ندوش اول حاجة مورا التحسينه هذه. باغي نحك، غادي نمشي للحمام public. عندي جوج تيكيات ديال 5 دقائق، وكنصبن حوايجي في نفس الوقت، وخرجت الزبل وداكشي حيت كنتوجد الرحله. الرحلة ما غنديرهاش بال bateau ديالي، غادي نمشيو ليها بال bateau ديال مستر كارل، حيت واخا صلحت الموتور ديالي، فاش نوضتو لقيت عندي الديزل كيخرج ليا من واحد البلاصه، يعني ديك البلاصة خصني نصلحها. واقيلا خصني نبدل هذيك la pipe كاملة اللي كيخرج منها الديزل. ولكن فهمتي، غتكون رحله ممتعة واخا هكاك، حيت كارل وجد الشراع ديالو وكل شيء. donc هادشي كله غادي نفيلميه، الرحلة ديالي لوس انجلوس، وغادي نبوستي هاد الفيديو هادي في اليوتيوب. واللي ما شافوش الاصلاحات ديال الموتور ديالي الاخرانيه، تقدروا تمشيو اليوتيوب وتشوفوها. ال compte ديالي مهدي شبيشب، ماشي مهدي شبيشب يوميات، ماشي مهدي شبيشب daily، ماشي مهدي شبيشب بالعربيه. هادشي كنهضر على اليوتيوب. اليوتيوب بالضبط، اليوتيوب ديالي سي مهدي شبيشب. سيروا تما الا بغيتو تشوفوا الفيديوهات طوال. يلا، هادشي هو الجديد، تلاقاو في فيديو واحد اخر.